اهلا بكم مشاهدينا الكرام في عدد جديد من صريح جدا. اليوم نزلنا للشارع وعندنا ثلاث صور لمغنيين مشهورين وثلاث صور لاشهر قراء القران الكريم. انا راح نوريهم المواطنين وشوفوا اذا يعرفوهم ولا لا. لا، شوفوا معنا واحد تصاور وقولي لي تاع من. Ah oui, Justin Bieber. سعد المجرد, non؟ سعد المجرد. C'est lui. Céline Dion. Ouais. Je connais un sur deux, genre. Non, du tout. عبد الباسط. Je connais pas. باسط عبد الصامد، تعرفهاش؟ Non, du tout. Du tout. وهذا؟ Non plus. Tu connais؟ ما عرفتوش؟ Non. Non. Non plus. ما عرفتوش؟ Non. عبد الرحمن السديس. Non, je le connais pas, non. Non, non, franchement, je le connais pas du tout. ما عرفتهاش؟ Non, du tout. سيلين ديون يا باينة هذه، سيلين ديون هذه هي. Christian Dior, non؟ Christian Dior, non؟ أوه، سيلين ديون هذه، هذه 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 تسمى اصلها من كندا و bien sûr هذه اللي ما يعرفهاش c'est que ما تسمع الغناء تاعها. Bon، هي déjà معروفة وبتاع تيتانيك زاد ولات شي غير معروفة سيدي ما ولات. يعني تحبها؟ شكون اللي ما يحبهاش؟ اللي ما يحبهاش غير اللي يكرهها. هذا normalement جاستن بيبر يا. تعرفه؟ اه، نعرفه. كيفاش تعرفه؟ اه، يغني يغني ولا تسمع لا؟ الغناء تاعو؟ اه، نسمعوش يا. وهذا؟ هذا سيد المجرب يسي يجربوه وجربوه. سعد المجرد. اه، المجرب. ما تسمع غناء؟ اه، ما نسمعوش. ما تعرفه؟ نعرفه. وهدايا؟ شوف، هذا مصري هذا. شكون؟ إيه، مصري بصح. يعني mais ما عرفتش، قول لي برك وش يكون اذا راح لك اسمه. لا، اسمه راح لي بصح دوك نقول لك هذا ولا ما خفتش نكذب باش acteur ماشي acteur، شكون les acteurs معروفين. هذا يغني، هذا يغني هذا. يغني؟ Normalement يغني وربي عالم تسمع راه. هدايا اسمه يبدا بعبد الباسط. خلاص. عبد الباسط، كملها. عبد الباسط عبد، دوك نقول لك. عبد الباسط عبد الصامد. عبد الباسط. هذا ما يغنيش. هذا ما هذا تاع الدين واغير. هذا اللي يغني تيباريا واحد normal، ما على بالش كيف. سعد المجرد. اه. تعرفيه ثاني؟ اه، سيلين ديون. عرفتيهم كاع؟ اه، معروفين هادو. ما فاتني تسمعي الغناء تاعها؟ اه، bien sûr. وهدايا؟ هذا يا ربي اني ناسيه اسمه، ما على بالي بلي معه. وش يكون؟ علامة ولا حاجة كيما. Justin Bieber. تعرفيه؟ كيفاش تعرفيه؟ عارفة parce que سمعي من داك. Voilà, c'est la génération راه داير حاله. Alors là هذا راه داير حاله اكثر. شكون؟ سعد المجرد. يعني ما فات تسمعي الاغنية تاعها هذه؟ سيلين ديون، شكون ما يعرفهاش؟ شكون اللي ما يحبهاش؟ اللي ما يحبهاش غير اللي يكرهها. شايفاتو بصح اسمو ما باليش. وين شايفاتو زعما؟ فاش؟ وش يكون؟ Soit شاعر soit شاعر. إمام إمام. هذا من اشهر القراء تاع القران الكريم. إمام. عبد الباسط. شوف. عبد الصامد. عبد الباسط عبد الصمد. وهدايا هذا معروف، ما تقوليش ما نعرف. هذا يعني هو إمام ومغني تاع أناشيد. شكون؟ الاسمو ما سيلين ديون، عرفتيها؟ شفت والله c'est vraiment. يا العفاس. لا، شايفاته ونسمعوا قاعد اسمه ما. اسم شغل ما راح لك. شوية راح لي. عرفتيه؟ لا. عبد الرحمن السديس. عبد الرحمن السديس إمام. جاستن بيبر، الله اعلم. تعرفه؟ ماشي نسمعوا به يا اخي. ما تسمع اغنية؟ لا لا. هذا ما تعرف؟ نعرفه شايف. وهذا؟ سعد المجرد هذا. شكون؟ سعد المجرد. تعرفه ثاني؟ عارفه. وهذه؟ هذه ما نعرفهاش ما نعرفهاش. سيلين ديون. سيلين ديون، لا. اللي غنى تيتانيك. واش غنات؟ تيتانيك. وهذا؟ عبد الباسط عبد الصامد. تعرف؟ باينة. هذا؟ العفاس. عفاسي. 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 وهذا؟ سديس، عبد الرحمن سديس. ما تعرفهم؟ انا. كيفاش تعرفهم؟ سمعوهم حنا يا خو، حنا ما نسمعوش كيما هاد génération يا خو اللي يسمعوا نادر ويسمعوا الواي واي والاي اي. لا، حنا نعرفوا دين، نعرفوا ربي سبحانه، نسمعوا كلام ربي. يعني مالك تسمع السوداني؟ bien sûr خو. في واحد يحكم علينا من الهيئة ولا parce que ما نسمعوا احنا من اهل المسجد، ما فين ندخلوا المسجد. الوقت اللي رانا فيه، يعني الوقت تاع الغنى والوقت تاع سيطر بزاف على الدين وعلى ça fait mal au cœur. هذا يا جاستن بيبر هذا يا. تعرفوا؟ نعرفه يا، والله ما نعرفه يا. ما عرفتوش؟ ما نعرفوش يا. jamais ما شفتو؟ شايفه بصح ما نعرفش اسمه. وش يكون؟ مطرب. كيفاش مطرب؟ مطرب تاع الموسيقى. لا لا. ماشي تاع لا يا اخي ما نعرفوش. هذا عبد الباسط. شكون؟ ما نعرفوش. عبد الصامد. عبد الباسط عبد الصامد. هذا من اشهر قراء تاع القران الكريم. الله يبارك يا. هذايا معروف. هذا نعرفه يا. شكون؟ اي فاس. سيلين ديون. تعرفها؟ بكري دوكا خلاص. نعم غني. تغني؟ نعم. عبد الباسط عبد الصامد موقع مصري توفى. la génération تاع حصاري. هذا ثاني معروف هذا. ان شاء الله نصيبو. هذا اسمه العفاسي. يعني ما تسمع قرآن؟ نسمع. هذا؟ لا اسمه السوديس. حاج العنقة normalement. العنقة؟ لا انا نعرفوش هذا. سمع بعبد الباسط؟ لا لا. عبد الباسط عبد الصامد. لا. jamais ما سمعت؟ jamais سمعت. ماكش même pas وش يكون؟ ما نعرفوش كاع، ما قراوناش عليه يا. هذا يا معروف normal. هذا يقرا القران الشيخ العارف، نسيت اسمه، نسيت اسمه، مفاجر لا اسمه. كيفاش؟ الشيخ عفسه. العفاسي. الفاسد هما. وهذا يا؟ ما نعرفوش هذا والو. سمع بعبد الرحمن السديس؟ السديس نعرفه، تاع السعودية normalement، الله يرحمه مات. مات. normal يا. سقسي على باش على الامام تاعهم تيقول لك ما نعرفوش. سيد في الملكة في عمره 6 سنين تخرج يغني يقول لك واش غنى وين زاد وعلاش جا الدنيا، يحكي لك بزاف امور. الامام تاع جارو يتحومتو مربي معاه يقول لك والله ما نعرفو، ما عمري ما سمعت به. كما يقول لك دوك الفتنة ولا تجيهم حتى للدار، فيسبوك كذا لا الانترنت، ولا نعاود نرجع les parents هما الصح يا. Non. C'est une chanteuse, non؟ Hein؟ C'est un chanteur. هذا ولد ماشي طفل. هادو c'est l'âge de mes enfants، هادو ما l'âge تاعهم. شايفاتو شايفاتو. Il est connu d'ailleurs. هذا؟ ايه سعيد المجرد. سعد المجرد تعرفاه؟ نعرفو oui. سيلين ديون c'est mon époque هذه. شكون اللي ما يحبهاش؟ اللي ما يحبهاش غير اللي يكرهها هذه. هذا aucune idée. هذا يكون مصري؟ لا لا، مش امام ولا. عبد الباسط. عبد الباسط. عبد الصامد. ما نعرفوش شنو. وهذا ده معروف هذا normal. العريفي ولا بالي عنده une chaîne privée coranique. العفاسي يشبه العريفي تاع non je vois pas. عبد الرحمن. عبد الرحمن je vois pas, non. سوديس. ما نعرفوش. هذه؟ سيلين ديون. عرفتيها؟ Oui. هذا؟ Non plus. ما عرفتيهش؟ C'est un chanteur égyptien, je crois, mais j'ai oublié son nom. شكون؟ واش يكون؟ Je sais pas. ما بالكش واش يكون؟ Non. C'est un chanteur. لا لا. تسمعي بعبد الباسط؟ Oui. الباسط عبد الصمد. Oui, c'est lui. واش يكون؟ إمام. من اشهر قراء القران الكريم. كريم. Voilà. هذا Soudaïsi. لا لا، ماشي سديسي. Je connais pas son nom. العفاسي. العفاسي. Oui. هذوما الشيوخ هذوما تاع الدين واسمو لازم يعرفوهم، كيما حنا سعد المجرب واسمو عرفناهم والاخرين ما عرفناهمش. Normalement الواحد يعرف دينه قبل ما يعرف هاد الامور هذوما تاع الغناء واسمو فنانين. لا صح ولا صح، باك من الكبائر هذه ولا ما على ما تقارب ساعه. بزاف عباد ما مش يسمعوا قران، ما يعرفوش تما pour eux هذوك des stars والاخرين c'est pas des stars، وراك تعرف راك تعرف راك تعرف ال refrain بلا.